بالهداوة كده بس. احنا بس اتخضينا لما سمعنا صوتك وانت بتزعق، واحنا مش متعودين على كده. عشان كل حاجة ليها حدود، وانتوا عديتوا كل الحدود. طب معلش اسمع مني المرة دي، صلاحة مش هتخسر حاجة. اسمع مني انت، تعترف بغلطها اشيلها جوه قلبي زي ما انا شايلكوا كلكوا كده. بس الصراحة مية عنيدة ومش هتعترف. خلاص تتعلم من غلطها.